عسلامة، رمضانكم مبروك. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تصوموا بالصحة والعافية وتكونوا ملمومين مع العباد اللي تحبوهم تعزوهم في دياركم bien sûr. Donc je vous propose une activité تنجموا تعملوها مع صغاركم ولا تعملوها وحدكم. كان تحبوا تعملوا هكا une ambiance مدنيسك وكل هكا avec ce que vous avez في الدار. surtout ne sortez pas تشريوهم بالذمة. une ambiance مدنيسك معناتها ترافيغ ان DIY. منكم تقصروا الوقت، منكم هكا تزينوا شوية داركم وكل. Donc pour ça je vous propose انكم تاخذوا deux feuilles cartonnées, زوز أوراق de couleurs différentes, une pelote de laine, colle, scotch, gomme, passe, قلم رصاص bien sûr تصوروا بيه, une règle, pistolet à colle كان عندكم, و patron تاع les pièces اللي باش نصوروهم. Donc pour la lanterne نتاعنا هذيا اخترت une forme هكا plus ou moins orientale. ذكرنا في لي مشغبية والفير فورجي هكا نتاع الشبابك نتاع ديار العابية والكل. دونك باش نعملوا اللانتيرن نتاعنا هذيا. دونك صورت الفورم هذيك على ان بابي كرافت, ومن بعد قصيته, ومن بعد توا حطيته لصقته بالسكوتش على البابي كارتوني نتاعي لولاني, و عملت لو كونتور. جي ديسيني لو كونتور نتاع الفورم هذيك نتاعنا. اون فوا كملت جي ديسيني لو كونتور, دونك نحي سكوتش من الباترون ونحي الباترون تاعي من البابي كارتوني هذيك, ونعبي البلايص اللي قاعدوا ناقصين ولا قاعدوا فارغين كيما تشوفوا في الفيديو. Ensuite, نقص الفورم نتاعي هذيك بالمقص, و je refais exactement la même chose مع البابي كارتوني نتاعي الاخر. نحط عليه لا فورم اللي قصيتها, و je trace le contour نتاع الفورم نتاعي بالقلم رصاص, ومن بعد كيف je fais exactement la même chose. donc نحي لا فورم نتاعي ونقص البابي كارتوني نتاعي pour avoir la deuxième lanterne نتاعي. Voilà, j'ai obtenu les deux formes نتاع les lanternes. donc نخليهم de côté باش ناخذ بابي كرافت نتاعي عاود صورت عليه une autre forme باش نجم نكتب فيها الكتيبه اللي تجي في الوسط نتاع اللانتيرن. donc il vaut mieux الفورم هذيك تكون مش كبيره برشا ومش صغيره برشا زاده باش ترفع لنا الكتيبه نتاعنا. وخديت زاده البابي كرافت نتاعي مره اخرى وصورت عليها ان لوزانج دو سورت انه باش يظهر لنا اون ديغي اللانتيرن نتاعنا تشعل. دونك اللوزانج هذاك في كل لانتيرن باش نحط منه 4. فوالا دونك لاصق البابي كرافت نتاعي على ان دوزيام بابي دون اوتر كولور اخترته باللي عندي في الدار. نعاود انكور اون فوا دونك و جي تراسي لو كونتور نتاع الفورم اللي اخترتها. بيان سور كل لانتيرن باش نعملها واحده, دونك vous faites l'opération هذه deux fois. donc on trace الفورم نتاعنا هذيك دو فوا خاطر حاجتنا بكل لانتيرن فيها اون سول فورم من هذيك, ونعبيو بيان سور الفراغات باش نجمو من بعد نقصوها بلو فاسيلمون. ensuite ناخذو لو بيتي لوزانج اللي صورنيه لاصقو بطريف سكوتش, وكيف كيف on le redessine 4 fois pour chaque lanterne, donc 8 fois en tout, ومن بعد نقصوه. Donc une fois كملنا لصقنا les formes نتاعنا, on obtient le résultat هذيك كيما تشوفوا les 4 losanges من الفوق في كل لانتيرن, ولا فورم الاخرى في الوسط هكا تقريب باش نحطوا عليها الكتيبه اللي تاو باش نقصوها. دونك بور سا ناخذوا ان اوتر بابي دون اوتر كولور. انا اخترت البابي اللي عندي ديجا هذايا بابي اديزيف دوري, كتبت عليه محمد والله, ومن بعد قصيتهم ولصقتهم في البارتي الوسطانيه اللي قصيتها من بكري. Ensuite, la dernière étape, elle est plus ou moins haka saïba chouaya, les hommes chouaya attention. Donc, c'est la création d'un bonbon interne. Il va ajouter haka un côté sympathique haka chouaya le lanterne au col. Donc, qui m'a chouffé sur la vidéo, تاخذوا البلوت de laine نتاعكم وتاخذوا الخيط وتقعدوا تدوروا في الخيط معناتها على بعضه sur une longueur de 10 سنتي تقريبا معناها كيما تشوفوا معناتها il faut vraiment suivre la vidéo pour comprendre les
les étapes. Donc تقيسوا هكا عينكم ميزانكم une fois تحسوه البونبون هكا خشين معناتها معناتها il a pris هكا l'épaisseur اللي انتم تحبوا عليها. Donc vous coupez le fil وتاخذوا un autre fil وكل هذوكم الدورات اللي عملتوهم بالخيط وكل تتويهم في اثنين وفي الوسط نتاعهم تدخلوا الخيط الثاني اللي قصيتوه وتعقدوه 2 ولا 3 فوا باش يتشد مليح. ensuite تاخذوا un autre fil وتجيو في هكا في الفوق بالكل معناها نتاع قريب للخيط اللي شادد وكل وتدوروه برشا مرات وتعملوا بيه كيما راس هكا نتاع البونبون ومن بعد تعقدوه كيف 2 ولا 3 فوا باش يشد روحه مليح. Voilà, donc une fois qu'amaltou kol shay, vous faites exactement pareil pour la deuxième lanterne, donc un autre pompon. Ou m'bad djoum l'khra vous égalisez le tout ou haka تقطعوه معناتها بالقدا تنحيوه زايد وكل de sorte à obtenir معناتها هكا une forme plus ou moins homogène الكل مع بعضها وحاجة مزيانة هكا acceptable وكل. ensuite توا باش نلصقوا les pompons نتاعنا وباش نعملوا لاكروش نتاع اللانتيرن نتاعنا comme les étapes suivantes. donc ناخذوا خيط صغير ولا تويل ça dépend نتوما وين تحبوا تعلقوا اللانتيرن نتاعكم. كان تحبوا تعملوا هكا une guirlande ولا حاجة il vaut mieux تاخذوا خيط تويل plus ou moins أطول من انا عملته انا خاطر باش نعلق في الحيط. دونك هكا جوست حاجه صغيره تكفيني بالكدا. فوالا انسويت تحطوا الكول بالبيستولي كول نتاعكم ولا هكا اون كول بلوز او موان فورت معناها كان عندكم تحطوها وتلصقوا فوقها الخيط كيما تشوفوا على الفيديو. انسويت كيف باش نلصقوا البونبون نتاعنا في الاكستريميتي الاخرى نتاع اللانتيرن. دونك كيف نعملوا ضربه بالكول نحطو فوق البونبون de sorte انه الراس نتاع البونبون يبدا فريمون في الاكستريميتي نتاع اللانتيرن باش تظهر اون ديري هكا معناتها اون ديري مش لاصق بالكل معناتها اون ديري لا كونتينيتي نتاع اللانتيرن نتاعنا معناتها فما ان اسبي فيزوال بلو معناتها بلو ناتوريل. فوالا كيما تشوفوا دونك سي تري فاسيل لاكتيفيتي مش صعيبه حتى تعرف. ان شاء الله انا نعاود نلقى وقت اخر باش نعمل لكم اون اوتر فيديو فيها ان دي اي واي اخر جديد كملوا بيه لا ديكو تاع رمضان نتاعكم. وانا توا مقعدي كي نقول لكم شي طيبه وان شاء الله تري بيانتو في فيديو اخرى. سلامه.